تهلا فيا البارح، وكيبدا يقول لك هو وهي، زعما كيفهم هو وهي والدابزو. حلمة مورا حلمة، تسنى نتفكر بعدا. صدمة ورا صدمة، نتسطا في القبر غدا. قامة ورا قامة، نتسمى ذكر زعما، زعما ورا زعما، ضرب سمطة وطحن قردة. شاد بطة بغيت هشرنا، جيب الرينغ. المهم شكرا بزاف على ال support ديالكم. كما كنقول ديما، اي واحد كتبان ليه شي حاجة les commentaires اللي تحت، اي واحد كتبان ليه شي حاجة خصها تزاد ولا خصها تنقص، كتب في les commentaires. انا ما عندي حتى شي مشكل وما عندي حتى شي غرض، وهذا الراب راه كل واحد عنده حرية التعبير، يعبر كيف ما بغى. ما علينا، هذا ال plan هذا بغيت نضرب عليه طليله، ما حد شحال هادي وانا كندوي عليه، لا سوا في انستغرام لا سوا شي مرة انايا كندوي بشوية ولا كنلوح شي لعيبات، ولا اللي قلت لكم غادي يتحط ديال زلزال وبلانات اللي كنت دويت فيها على بزاف ديال الناس اللي ما كيفهموش vraiment في الراب وكيسنطحوا ولا كيبغيو يركبوا على الموجه ديال الراب وما عندهمش علاقة به. وما بين الناس اللي دويت عليهم هو هاد السيد، هاد خونا هذا سهيل اللي راه مع دابا قرطاس النساء. ما خص الصراحة قرطاس النساء هي واحد الرابوره مكناسيه. انا ما كيمزكونيش، الراب د البنات ما كيمزكنيش، هذا كيبقى حرية شخصية، كل واحد شنو كيمزكو. انا ما تيمزكونيش البنات ديالنا د المغرب، وهذه مرة مرة شي لفته ولا شي جوج سطيرات ولا شي لفته اعلانية ولا شي حاجة بحال هكايا كيعجبوني، شي جوج سطوره ولا ثلاثة. ما علينا، نرجعوا للموضوع ديالنا. سهيل من بين الناس اللي قلت لكم انا ما كيجيني بحال اللي كيسنطح وبحال اللي ايه كيتصور كيمثل على ال public وبنادم دايخ فيه وبلانش وهادي، ولكن ماشي كيبقاش هو شاد حاليا الرتبة الاولى بالنسبة للناس. انما اللي شاد الرتبة الاولى عندي في التسنطيح في الراب وهادي واللي خصو هادشي vraiment يعطيه هادشي قاب ديال الراب اللي هو داناس. وراه في بزاف ديال الحالات ولا بغيتو نديرو فيديو كاع خاص لهادشي هذا، وبالضبط داناس، حيت كنشوفو بزاف كيسنطح، وإلا كان بصح كيوصل الهضرة هادي فعطي لهاد الشيء الثقة. لا ما عجبكش المنظر فتا الراب غير قيل صاحبي، ماشي ضروري تكون كتفهم في كلشي، وهاد الشيء عطية اتساع وهادي. وهذا راه عارفين انك تبقى حرية الشخصية ديالك، ولكن ما تبقاش تخرب، ما تسنطحش على بنادم، ما تزيدش تكلخ بنادم وراك كتسنطح، ما مزيانش هادشي هذا اللي كدير من الاخر. وراه ماشي خصني ندخل سوق راسي، انما انت خصك تعطي vraiment لهادشي الثقة، فهمتي l'affaire. بحال ملي كتقول شي حاجة في التلفازه راه ما مزياناش، ما خصهاش تبقى تعرض، راه ماشي خصني ندخل سوق راسي في التلفاز، لا راه داكشي خصو ما يبقاش يتعرض. ما علينا، نرجعوا للفيديو ديالنا، نسمعوا شنو قالت قرطاس النساء بما انها هي اللي بدات. على ما بان لي انا، اي حاجة كتبوها في les commentaires شنو بان لكم نتوما، ولا كنت قلت شي حاجة ماشي هي هذيك، حيت normalement ولا غالبا كما قالت هي، غالبا انا ال social media ما كندخلش ليها بزاف. ما عرفتش واش لاحظتوا واحد الحاجة dernièrement، ولات عندنا واحد tendance في المغرب ديال stream. انا ماشي ضد هاد الموجه. دوات في الاول stream، سحاب لي واش باغا تكلاشي شي حاجة جديدة. stream راه عارفين نتوما الياس المالكي كيستريمي، الصابيري، بزاف ديال الناس. قلت انا راه غادي تبغي تعاود تعمم كلشي، انما هي قالت ماشي ضد هاد الموجه alors que ولكن الذي يضر خاطري هو ان rappeur مسكين خاري حياته كاملة، carrière ديالو 15 عام هو يحفر فيها، وكيجي واحد يلا قاص ال clavier البارح وكيبدا يقول لك هو وهي، زعما كيفهم هو وهي والدابزو ولاو كاع شي وحدين كيجيبوا روابا، زعما بحال انت هو وهي. نقدر ندخل هاد اللعيبة هادي تا هي في الاول كنت حساب لي انا ملي سمعت هاد الفيديو هذا، كنت حساب لي في الاول غادي تهضر على كلشي، زعما كاع اللي كيدوي على الراب، ومن بينهم زعما حتى الصابر، حيت كان طرا له هذاك ال plan ديال الشوبي وهادي، كنت انا دويت على هاد ال plan هذا، انما راه زاد تركزات في هاد ال plan هذا. review، فهمتي، وراه كان كيدير review وراه كان كيتسخر يجيب امريكا. صافي هنايا صافي تيقنت برا على هاد خونا هاد سهيل اللي ما دخلوش هبات في داك ال documentaire ديالو، دار راسو راه ما بقاش فيه الحال، وبان بان ولا كيبين زعما لا حق انا اللي كان خصني نبانو هذا، راكم عارفين ال plan. وكما قالت هنا راه كانت دارت، كان كيدير review، هو اللي كان كيدير review على التراكات، وكان vraiment كيلوبيها في داك الاول ديال التراكات وبلانش وهادي، كانت vraiment تيقول زعما لا حق راه كان طرا له ال plan ديالو مع بوز فلو وهادي، ملي كان قال موسيقية like، موسيقية like، يعني راه ولا هي كيخربق ومع الراب بحال شاف public تيقول هو ديك الحاجة صافي، ما كيقولش هو الراي ديالو، تيقول على حساب الموجه، على حساب شنو تسعفو هذيك الموجه. هو هنايا كان كيتسخن البريكه ملي كانوا دايرين. اللي فايت دوا عليها. شكون اللي كان دوا عليها قبل ولا كلاشا فيها شي واحد؟ ما عقلتش شكون اللي كان دوا عليها بالضبط، انما راه كانت خلطوطو في داك ال interview ديال الحليوه، كان مشى جيب له، قال له سير جيب ليا بريكه وهادي، مشات تخلطوطو، هي قالت له، كان قالت لك يمشي يجيب الروابا غير بريكه، وكان كيتلصق فيهم وهادي، وراه عندها حاجة باينة. وانا من هاد الناحية راه كندوي بلا عاطفة. اولا من جوج جوايا، ان سهيل ما عنديش معاه وغادي نقول شنو بان لي، وهذا الراب هاد العيالات ما عنديش معاه في الصراحة وغنقول شنو بان لي. و كيبقى يقول لك وهو دابز مع هذاك وهذا، وانت ما فهمتيش انت دابا. Vrai هذا على ود داك التسنطيح وداك التخربيق ديال لا حقا انت انا راني كاين وهادي، وكيدير راسو راه داخل مع السرابس والمساوس ديال انه راه عايش مع الرواب وهادي، وراه هو زعما كان شنو هادشي شنو كيبان في المنظور ديالها، هي راه كان هي بيناتهم زعما، وكيتلحس وكيدير راسو راه كاين زعما راه عنده بلاصة بيناتهم، انما هو كيتسخر بحال شي واحد داك اللي كيكون جلانطو كينقل الاخبار داكشي اللي واقع. هادشي من وجهه النظر ديالي. Normalement وظف وهاد normalement كيقولها زعما انه شي واحد تيفهم ديك ملي كتدخل شي لعيبة بالفرونسي، بحال دابا ملي قلت لكم alors que زعما راني ملي كنقولها زعما راني كنفهم vrai، راه لا شعور اللي كيقولها زعما باش كنبين زعما راني فاهم راني قاري وهادي، كندخلوا هاد الكلمات بالفرونسي زعما راني فاهم راني معاك في الوضع ديك ديال normalement. Donc كذا هاد اللعيبات اللاوعي ديالنا كيقولهم غالبا عند غالب المغاربة زعما ماشي كلشي، انما غالب المغاربة كيدخلوا كلمات بالفرونسي راني قاري وراني فاهم وراني ذكي زعما، حيت عندنا اللغة حنا داخله في الثقافة ديال الذكاء اللي هي واحد المنظور صحيحه وواحد المنظور كبير راه غلط. واك اش جاب حمارتك la semaine de بيغال، غنولي نستريمي انا غندخل الحبس. قالت لهم غادي نولي كنستريمي انا، هادشي ما خصك تبقى تدخل فيه، خلي الروابا يحلوا مشاكلهم بيناتهم، ما خصكش تدخل في هادشي باش تدخل حمارتك الاسبوع الفرس كما قلت هي. Alors que هادشي راه ضرها في خاطرها ومعليش صراحة كيبقى وجهه نظر ديالها. نتوما قولوا شنو بان لكم في les commentaires صراحة على ود ال plan هذا، وقال لهم غادي نولي نستريمي انا غندخل الحبس، راكم عارفين البلانات واقيلا يا اما دوات عليا 45 ملي خرج من الحبس وهادي وخرج دار stream، يا اما على الياس المالكي حتى خرج من الحبس وهو كان كيدير stream وهادي، وقلت حتى ندير stream ونركب على الموجه باش نتشهر ولا نبان بانني راني rappeur، راه rappeur كاينه. وبين قوسين كنت قلت لكم شي فلاشات اللي كانوا كيعجبوني في الراب، من بين الفلاشات اللي عجبوني في قرطاس النساء هو ال clash مع تيفلو، كان كيعجبوني صراحة دوك الايامات واحد ال freestyle ات كانت كديرهم كانوا كيعجبوني شوية شي لقطات وهادي، انما راه فرعه في الاخر تيفلو ملي دخل في clash مع بوز فلو صافي كانت رابحه بالنسبة لي انا، كانت رابحه هي، انما هو صافي سالا مع داك ديال déjà كدا المكناسيه دابا عايفه. المهم نشوفوا شنو قال دابا سهيل ولا باش رد. stream vidéo فهمتي، حيت ما الدريات في الراب ال views هو قال بانه ما غاديش يدير عليها stream vidéo هادي، ما غادي يعني ما غاديش يخسر عليها الوقت وهذا كما بغى يحاول يوصل هو والو فهمتي، بنادم ما كيتفرجش راه بنات زعما قال لك هو ما كيتفرجش فيهم الناس، البنات ما كيتفرجوش فيهم الناس في يوتيوب وهادي، كيتفرج كيدخل يضحك خرج يدير 30 عام اختي اللي كيدخل اليوتيوب وهادي كيضحك، يعني راه بالنسبة له حتى هو ما تيمزكوش كما كنت قلت لكم انايا. اللي شي راب 2009 تشوف سبوتيفاي بيجيو قد قد 2024 وهاد خونا فيه التجوبيع وكثرت المعاطيه حتى هو، وانا صراحة ما كيمزكنش الدري اللي كيوقع عطية المعاطيه، كيجيني بحال شي بنت وكتجيني المعاطيه تخلقت هي البنات مرة كيكونوا des clashs وهادي اللي كيكونوا باينين، ولا كتكون واحد الهضرة كلاشات بين الدراري كتكون واحد الهضرة ما نعرف كي دايرة ماشي بحال هكا، هادي كتجيني معاطي. كاين سبان ولا رد بحال دابا كله يرد بواحد الطريقة اللي زوينة ما نعرف، يا اما story شي حاجة وما تكونش بحال المعاطيه بحال البنات وهادي. ما درتي والو فهمتي، سيري اختي تزوجي ديري. قال لها في 2009 كنت كدير الراب ودابا في 2024 ما درتي والو. بين قوسين باش نوضح واحد اللعيبة وما نعرف انا ما نعرف واش vraiment ما كديرش والو حتى حبسات وهادي ولا نيت العذر اللي نقدر نقول انايا هو انه راه في هاد 2024 كما عارفين كانت مات ليها امها، وقال هذا هو السبب اللي خلاها ما درتش شي حاجة، رغم انني ما متبعش نقدر من 2020 واقيلا ولا 2021 ما درت شي حاجة، وانا كنقول لكم راهي في 2024 حيت vraiment راني ما متبعاش وما عرفتش كتحط كيطلع لي freestyle ات ولا شي لعيبات هكايا ملي كنقلب زعما في فيسبوك ولا انايا في انستا وبلانت وهادي فهمتوا l'affaire. في 2024 راه كنا كما قلت راه واقيلا حتمات ليها امها،. ولكن بلاصة ما تخرج بهذا الفيديو هذا يمكن كان دار ال track يكون حسن واقيلا، ماشي يقدر يكون ما محسوبش. عذر قولوا نتوما شنو لكم في ال comment. شي لعيبة غاي track بحال مستر كريز تولي. علاش جبد مستر كريز بالضبط؟ حيتاش كان تيقول له هذا زعما سير قاد سنانك، وهذاك مستر كريز جالس يكلاشي في هذا، وهذاك يقول له سير قاد فلوسك داك التخربيق وداك العالم. المهم هادشي بينه وبين مستر كريز ضاع اصلا. مستر كريز ديال الراب ديال الدريات، سيري عرفتي ديري، سيري تزوجي ديري وليدات تقدر تانفيستي فيهم، فهمتيني، في l'expérience ديالك. لا زعما سير تزوجي ديروا وليدات وهادي حسن لك، راه صافي هادشي باين. علاش كنقولوا ما عرفتش. شوف ملي بديتي 2009 عاشرتي كاع الرواب القدام الجداد، كاين اللي سال الراب، فهمتي، وانت باغ وفرحانه حيت ستوريات ضربوا لك 14,000. عاود هاد ال plan هذا ديال انها فرحانة، هي حتى story حيتاش قالت لهم راه زعما ضربت 14,000 فيها، هو راه محطوطة باينة هنايا، وقال لك واش انت فرحانة هي بهاد الشيء. يعني ما خصك ك rappeur ما خصوش يكونوا كيهموك les vues اكثر ما كيهموك، اكثر ما كتهمك الموسيقى وبلانات والتراكات وهادي. هذا انجاز بالنسبة لك، راه هادشي اللي الدريات في الراب والو، فهمتي، حيت les priorités عندهم نتوما ما مقادينش. وسير اختي فرحي بال views اللي غيطلعوا لك في 24 ساعة. هذا هو ال plan. قال لك زعما الدريات عندنا في الراب علاش ما طالعين شتي همهم داك كيما كنقولوا حنايا، ما كتهمهمش الجودة ولا شي حاجة بحال هكا. المهم كتهمهمش انهم يحطوا موسيقى واعرة ولا شي حاجة، المهم تلصقوا لهم تلونسي لهم وتدخل لهم واقيلا شي دخلوا الارقام يبانوا وصافي. ماشي مهم ال qualité ديال ديك الموسيقى ولا الجودة ديال داكشي اللي كيخرجوا ولا التطوير الذاتي لداكشي اللي كيحطوا، انما هما محدودين في داكشي اللي موجود وصافي، ما كيحاولوش يطوروا من داكشي ديالو. سيري تزوجي، تنقول سيري طراب، سيري تزوجي، سيري تزوجي. هذا هو ال story الاول قبل من هذا صافي، هو هادشي اللي قال سيري تزوجي. وهذا راه معاطيه من الاخر بالنسبة لي انا. قولوا شنو بالكم في les commentaires. انا ما عندي مايل حتى شي واحد هنايا، وما عندي حتى شي توجه، حاولت نحط لكم غير plan شنو طاري وشنو كاين هنايا. بالنسبة لي انا كيخوروا بجوج من الاخر، وهادشي راه بغينا نسمعوا كلاشات التراكات، وهادشي راه تخربيق. هادشي اللي كاين. قولوا نتوما شنو بالكم في les commentaires. تهلاو وراه غير الدنيا هادي.